الشباب ديال التجارة الالكترونيه، غادي نشارك معكم فين وصلنا في ال case study حاليا. هانتوما ديال الاستاذ ياسين، الله يجازيه بخير. السلام عليكم. اطلق المجتمع المفيد بلاس. هذا الاسبوع كنكملوا رسميا المرحلة الاولى من product research اللي بديناها في ال live يوم الاحد، والهدف ديال هذا الاسبوع واضح وبسيط: نختار النسخة الاولى من المنتجات اللي غادي approuver ال test باش نكونوا فعالين هذا الاسبوع، تستافدوا لاقصى حد. اي واحد منكم عنده الرغبة باش يلقى منتجات يقدر يختبرها ويخدم عليها، غادي نشارك معكم فيديوهات اليوم يوميا فيها الخطوات اللي كنقوم بها شخصيا، المنهجية زائد الامثله، زائد كيفاش كنقلب، كيفاش كنقرب للقرار. وغادي نكملوا الجزء الثاني في ال live نهار الجمعه. هذا الاسبوع مهم بزاف لانه هو اللي غادي يحدد المسار ديال المشروع قبل ما ندخلوا لل test والتسويق، لذلك خدموا معايا خطوة بخطوه. نراكم في ال live يوم الجمعة ان شاء الله. فكما كتشوف معايا، هذا الاستاذ دابا داير واحد ال case study كيفاش تبدا التجارة الالكترونية de A jusqu'à Z، من ال test، من ال product research، من شوف ال détail ديال ال détail، وفيديوهات مسجلين. كيدير live، كتبع معاه، عندك الحق باش تطرح اسئلة في الاخر ديال ال live، وفي حالة كاع ما سيكلتيش live كيبقى enregistré هنا عندنا في ال community. فإلا كنتي مهتم ولا انتي مهتمة بالتجارة الالكترونيه، كنصيحه من القلب، هذا المجتمع راه غتلقى لياه في ال bio، دخل اشترك، ما غاديش تندم. وانت كما قريتي راه يوميا كيتلاحوا les posts. دابا ال post راه يوميا دابا باش تلاح، هاي 2 days ago. هذا استاذ ياسين عندنا في الاكاديمي ديال الموفي، فاشترك وتبع، راه vraiment كاينين شي معلومات، راه صراحة داكشي مفيد، ماشي غير ال blabla، داكشي ما يفيد.